الحيوانات المفترسة بتستعرض باستمرار مهاراتها على الحيوانات الضعيفة وعايزة تفرض قوتها في أي مكان تروح. لكن إيه رأيك لو الضعيف بقى هو الأقوى عشان يتحول من وضع الفريسة لوضع الحيوان المفترس؟ علشان كده جبتلك فيديو النهاردة: حيوانات هجمة الخصم الخطر. بس تعالى ناخد حسنتين مع بعض ونصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا عبد من قناتي على اليوتيوب، ادعمني باشتراك وادعمني بلايك. عاوزين نوصل الفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات، ويلا بينا. الأسود هي اللي بتهجم عليهم وعاوزة تكسر البوابة عليهم، لكن اتفاجئوا من رد فعل الكلاب وسابوهم وهربوا. القرد ده ذكي جدا، بيفكرني بكرتون القط والفار، وبيضرب الكلب وهو مربوط زي توم كان بيضرب الكلب وهو مربوط، والكلب كان صعب يوصله. القطط دايما عندها فضول وحب استطلاع كبير، عشان كده كانت بتشوف ايه ده، بس ما كملتش واتعضت منه فجأة. رد فعلها كان غريب قوي. كان نفسي في كلب كده من زمان، بيواجه النمر بكل شجاعة، بالرغم انه عارف ومتأكد انه اقوى منه واسرع منه بكتير. الكلاب دي شاربة حاجة، عاوزين يهجموا على الحرباية دي، لكن الحرباية كان ليها رأي تاني. اديته واحدة بالديل خليته يصرخ. كأن الكلب والديك مولودين فوق بعض، مش طايقين كلمة لبعض، وعلى طول بيتخانقوا. بس تفتكر مين اللي هيفوز في الخناقة؟ القروش بتاكل في بعضها. الكلب شكله شتم الفيل ده، عشان كده الفيل بيجري وراه، وده بعد لما الكلب عصب الفيل. انا قلتلك ما تهزرش مع اللي اكبر منك. رفسة جامدة قوي، اتشقلب من قوة الضرب، ولكن مفيش فايدة، مصمم يهزق نفسه. كنت فين من زمان؟ ده انا بقالي ساعة جعان. الديك راح لنصيبه خلاص. واضح ان كان في عدو للبط، كان نفسه ياخد كتكوت، لكن ما يعرفش ان الام ممكن تضحي بنفسها علشان اولادها. اكيد مش دي الارانب اللي نعرفها. من امتى والارانب القيود بتتخانق؟ كأنهم بيتخانقوا زي الانسان بالظبط. شكلها الحرب بالعصا، القرود بيهاجموا بعض. اول مرة اشوف حاجة زي كده. الكلب عامل فيها عنتر، قرر يهاجم الأنفد بشجاعة. أول ما قرب منه داق الشوك بتاعه وهرب على طول. نفسي أعمل كده في كل اللي بيحط مناخيره في كل حاجة. الكلب عامل زي ناس كتير في حياتنا، جاله الرد الفوري من الحصان، رفسة طيرته على الأرض. الديك هجم على الجاموسة وهو نافش ريشه، كان بيحمي مراته من أي أذى.
نجح فعلا والجاموسة هربت بسرعة، والكلب مستمتع بالمشاهدة قوي. كل البقر خايف منها، يا ترى ليه؟ لو عارف يبقى قولي في التعليقات. مجموعة من الكلاب بيهجموا على الحصان ده، لكن الحصان رد عليهم بطريقة غريبة محدش كان يتوقعها. الديك والكلب دول زي الاخوات بالظبط. الكلب بيرخم على اخته، والاخت مش عارفة تضربه. مجموعة من الضباع بيحاولوا يهجموا على اللبؤة دي، لكن هم عارفين كويس قوي ان اللبؤة قوية جدا، مش سهل يهجموا عليها. الكلب ده كان عامل فيها شجاع قوي، كان عاوز يهجم على الغزالة، فالغزالة هي اللي هجمت عليه، والكلب قال يا فكيك. معروف ان عضة واحدة من الأفعى بتموت أي كائن على الأرض، لكن النمس خد العضة وما حصلوش حاجة. واضح ان سم الأفعى بيأثرش فيه. وحيد القرن لما يتجننوا ويقرروا يتخانقوا مع بعض، لازم تخاف على نفسك، وأول حاجة تعملها تطلع تجري زي السواقين دول. الدب معروف انه ما بيفكرش في اللي بيعمله. دخل البيت ده عشان يدور على الأكل، لكن الكلب فاجئه وجري وراه، والدب خاف وقال يا فكيك. التمساح رغم قوته إلا إنه لازم يخاف من فرس النهر، لو فتح بقه ممكن يبلعه كأنه وجبة صغيرة. الدب دخل البيت ده، لكن صاحب البيت مربي كلب شرس. أول ما شاف الدب هجم عليه، والدب طلع يجري على طول، لكن الكلب ما سابوش وفضل وراه، وطلع برا الجنينة خالص. واضح كده ان الاسد كان بيعلم اولاده الصيد، لكن الفيلة كانت رد فعلهم سريعة، هجموهم بسرعة، والاسود الكبيرة جريت قبل الصغيرة، والفيلة وراهم يعني وراهم. الجاموس البري عمل فيها شبح وكان بيهاجم الاسدين لوحده، لكن الاسود هجمت عليه وكان خلاص هيبقى وجبة لذيذة. اخواته لحقوه في اخر لحظة وخلصوه من الاسود، والاسود هربوا قبل ما يتحولوا لفريسة. الحمامة غلطت في العنوان، لكن الصقر ده ما قبلش الاعتذار منه، مسكها ونتف ريشها حرفيا، لكن الحمد لله قدرت تهرب منه في اخر لحظة. لحد هنا والفيديو خلص. ما تنساش تقولي في التعليقات ايه اكتر مشهد عجبك اكتر. ما تنساش تدعمني بلايك وتدعمني باشتراك. ربنا ينصر اخواتنا في فلسطين. رب الخير لا يأتي الا بالخير. سلام.